الأستاذ عبد الكريم حيدر مدير المركز الثقافي العربي في السلمية، كيف ينعكس الثراء الأدبي والشعري والفني الآن على السلمية؟ إن الحركة الثقافية في سلمية عميقة الجذور، وما زالت تمتد هذه الجذور إلى أيامنا هذه. فمن خلال خطط وبرامج المركز الثقافي العربي في سلمية وضعنا ما يدفع الحركة الثقافية إلى الأمام. من خلال الخطط والبرامج استطعنا أن ننفذ مهرجانات وأسابيع ثقافية، وأقول مهرجانات وهي تلعب دورا هاما في رفض العملية الثقافية، لأن المهرجان له طابع جماهيري أوسع وله مجالات واسعة. نفذنا هذا العام 93 المهرجان الشعري السادس، وشارك فيه أكثر من 45 شاعرا، منهم شعراء على مستوى القطر العربي السوري، ومنهم شعراء من مدينة سلمية. وهذا المهرجان، عندما أقول المهرجان الشعري السادس، يعني استطعنا تنفيذ 6 مهرجانات متتالية. وقد اقترحت لجنة المهرجان أن نرعى مهرجانا لجيل الشباب. هذا المهرجان سيكون في الشهر القادم خلال شهر تشرين، ومن يتفوق في هذا المهرجان يمكن أن يشارك في المهرجان الأساسي، مهرجان شعراء سلمية. أيضا الأسابيع الثقافية لها أهميتها، استطعنا تنفيذ مهرجان للثقافة الفلسطينية، قدمنا فيه مسرحية للفنان زيناتي قدسية إعداده وإخراجه. أيضا قدمت فرقة الفلكلور الفلسطيني حفلا فنيا متميزا. أيضا قدمنا ندوة عن السينما الفلسطينية وأمسية شعرية. أيضا ننفذ الأسابيع العلمية، وهذه الأسابيع العلمية تنفذ بالتعاون مع الجمعية الكونية السورية ومع بعض جامعات القطر. مجموعة نشاطات مختلفة ومتنوعة. يا ريت نسمع من الأستاذ نصر سعيد لقصيدة شعرية من قصائده الجميلة. قصيدة بعنوان عرس الشعر. غنيت صوتك، غنيت فارتج الصدى لغنائي، غنيت فارتج الصدى لغنائي، وأقمت صرحا واسع الأرجاء. أمشي على ومشيت فوق الجمر، أمسك باللظى من غير خوف أو كثير عناء. وقفوت تحت حبال صوتك هائما، فنسيت كل سعادتي وشقائي. حتى إذا ما الشوق جن جنونه، واستكت الأصداء بالأصداء، لملمت ما زرع الأنين بخافقي، وتركت عطر الياسمين ورائي. وأقمت عرسا للطفولة في دمي، عرسا يعرش في دم الشعراء، عرسا له في كل كوخ صورة تنساب بين العتم والأضواء. حتى إذا مد الحنين عيونه، حتى إذا مد الحنين عيونه لظلال صدر واسع الأنداء، أبصرته يحمي لهيب بجراحه بالدمعة الخرساء. ما زالت الأشعار تلفح خافقي، بلظا يخفف من صقيع شتائي. ما زالت الأشعار تحلم أن ترى قمرا يعاند جبهة الفقراء. ما زلت أمشي والرياح تهزني، ما زلت أمشي والجراح تهزني، هز الرياح لصخرة صماء. Thank you.
بصيف العلا والبوق لك سكارة خذ لك سكارة خذ لك سكارة خذ لك سكارة والنار خدسين خذ لك سكارة داير سكارة داير سكارة وتلوح على الكفن داير سكارة من هالحضارة ومن هالحضارة سلام يا يا المحبوب من هالحضارة شربوا ريكو وين تدعو يكون